خوتي عرفتوا شحال عنده من كلمه؟ شحال عنده من كلمة كاع في نظركم؟ شحال عنده من كلمه؟ خوتي عنده اكثر من 30 كلمه. وخصكم تعرفوا واحد القضيه، كاين دابا شحال من واحد مثلا وقعت لي مع بزاف ديال الناس كياخذ عندي perroquet، كنقول له مثلا عنده اكثر من 20 كلمه، عنده اكثر من 10 الكلمات. كنقول لك اكثر من 10 الكلمات، كنكون انا 10 الكلمات مأكد منهم، يعني تقدر تكون عنده 15 كلمة وانا ما سامعش الخمسة الاخرين، ولا تكون عنده 30 كلمة وانا ما سامعش ال10 الكلمات الاخرين. يعني ما نقولكش 40 كلمة نيشان ولا 30 كلمه، اكثر من 30 كلمه، يعني سامع على شي كلمات ولكن صافي ما تقيدوش، يعني عارف ال perroquet شحال عنده من الكلمه، صافي كنحسبهم. كاين دابا كيجي واحد كيعيط لك كيقول لك مصعب شنو هما الكلمات اللي كيقول، الكلمات اللي كيقول، يعني كل perroquet شنو كيقول، علاش حافظ، علاش مدرب، علاش مربي، علاش الحاجة اللي تروض عليها، شنو كيسمع بزاف، شنو اللي ما كيسمعش بزاف، caractère، واش كيسمع ال français، واش كيسمع العربيه، واش كيسمع الدارجه، واش كيسمع اسبانيولا، شنو هي اللغة اللي كيتكلم بها. بزاف ديال الحوايج هادشي هذا كامل كيكون في ال perroquet. يعني perroquet ات كيختلفوا، كاين ال perroquet اللي كيهز لك الكلمة على يومين، كاين ال perroquet اللي يهز لك الكلمة على 5 ايام، كاين اللي 6 ايام، كاين اللي 7 ايام، كاين اللي 10 ايام، كاين اللي مكلخ يهزك على شهر شهرين. هذا المهم هذا ما بيش ماشي مشكل. وكاين اللي مكلخ ما يهزهاش، كتبقى تحفظ فيه وتروض فيه، هادو ما كنحملهمش. المهم اغلبية ما كيطيحوش في يدي، اللهم بارك. انا خوت، ولكن شحال من واحد غيقول لي مصعب كيفاش نزيدو الذكاء ديال الببغاء؟ اجي عندك مصعب فلوق King Parrot غادي يقول لك كيفاش تزيد لك الذكاء. سهله، تهلا في ال perroquet بالكركاع وحاول تعطيه مرة مرة الزبيب. تهلا فيه بالكركاع، الكركاع مهم من ال perroquet ات، كيزيدهم في الذكاء. وانا عطيتكم هذه المعلومة هذه، الاسرار الخاصة ديالي ان شاء الله، كيفاش كنخليو ان ال perroquet يتكلم بزاف. وعطيوه الكركاع، بقاش عليها بالزريعه، الزريعه صباح وعشيه، سيمانه، شهر، وعا الزريعه ونعل الشيطان. بدل شويه، تهلا في الطير. كاينه ولا ما كايناش؟ اولا ما تهليتيش في الفرخ راه ما يكونش بحال هكا. بحال واحد خونا طلع يومين ماشي راجل، تفاهم معايا على ال perroquet وفي العشية قال لي لا، او جا واحد السيد يديه. ودابا هذا ما شنو في نظركم شنو غادي دير ليه؟ جاوبوني في commentaire ات، شنو غادي دير له؟ يلا تفاهمتي معاه، قطعتي معاه الهضره، طا جا واحد قال لك اسيدي لا عندنا ندوزو ليه. يلا دابا في نظركم بنادم اللي ماشي راجل شنو خصو؟ شرحوا لي، هضروا بلاصتي نتوما، هضروا في commentaire ات، قولوا لي شنو خصو، وبلا تخسر الهضره. لاباس؟ ارا بويسه، ارا بويسه، واشي بويسه. وتصبحوا على خير. عرفتوا شحال الساعة اخوتي دابا؟ عرفتي وحمقني اللي شعلت الضوء. كنت وكلت شي فريخات، وكلتهم مع ديك كل شي 2 هيداك ولا 2:30 الليل. علاش؟ عندي شي شغل غدا في الصباح بكري، ما نكونش مسالي حيت نتعطل عليهم شوية في الصباح. ما علينا. وقال لك والو، حالف بحلوف وقال لي والو، تخرجني، بغيت نجي لعندك، تخرجني، بغيت نشوفك، تشوفني، تلعب معايا، نلعبوا انا وياك. كاينه ولا ما كايناش؟ قال لي والله الا حمق هذاك. يلا راه بويسه مشيت نعس. يلا قول لهم شي حاجه، قول لهم شي حاجه، قول لهم. عرفتش علاش كاميرا خوتي كتعطي الضبابه؟ قول لهم شي حاجه. ما كيحملش انا ننفخ عليه، ما كيحملهاش وما كيحملش ننفخ عليه. هو يتعصب، هو يتعصب. هو نفخ ريشو، شوف شوف تعصب عليه. صافي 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 صافي. شو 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 دابا شحال من واحد كيشوفو كيلعب لي في الصواعي كيحسب له، خليني نهضر. شحال من واحد كيشوفو كيلعب في الصواعي كيقول هذا ال perroquet خصو يلعب. وبعدا واحد القضية باش ما نطولش عليكم، انا الفيديو هكا غنهضر كنلقاها 6 دقائق دابا. ال perroquet بلي كيجي يلعب معاك ما تحيدلوش يدك، خليه يلعب معاك. راه الا حيدتي يدك اما كتخلعو وما كيعجبوش الحال، كتقدر ترجع مرة ثانية يعضك، يقول لك مرة اخرى ما تعاودهاش. لعب معاك خليلو، خليلو الحق فمك، شفايفك، حناكك، ما تيقش. علاش؟ حيت هما راطبين على يدك، يلقاهم راطبين بزاف يقدر يورك. حيت ما مولفش، ها باش نفهمكم، ما مولفش. كاين ال perroquet مولف ياكل من الفم، يجي عندك الحناك الودينات ماشي مولف. بالحق اغلبيه، علاش تقول تلاحظوا هذه القضيه، ان اغلبية ديال الفراخ ملي كيوصلوا للودن كيوركوا عليها، كتبان لهم رطبه بزاف، ماشي بحال الصباع. الصباع ولفوا الحركة ديال الصباع. شوف، تصبحوا على خير اخوتي، تهلاو. كان معكم اخوكم مصعب فلوق كينغ باروت، كيف العادة تولعوا جميع.